السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم في هذه الحلقة الخاصة. اليوم غادي نهضروا على زلزال المغرب اللي ضرب الحوز قبل عامين تقريبا. الكارثة اللي هزات الأطلس الكبير مازال آثارها باقية، والناس مازالوا عايشين في ظروف صعيبة. للأسف الأرقام الرسمية اللي عطاتها الحكومة ما كتعكسش الواقع الصحيح. رغم مرور عامين، آلاف المواطنين مازالوا في خيام. المشاريع اللي وعدت بها الحكومة ما تزادتش، الطرق ما تزادتش، الماء والكهرباء ما وصلاتش، ومئات العائلات مازالوا كيتسناو بلاصتهم باش يسكنوا. رئيس الحكومة وبعض الوزارات قالوا بلي بنيو 1000 دار، ولكن الواقع مختلف بزاف. باش نبنيو كل المساكن اللي خصها الناس غادي تحتاج عقود طويلة، وهاد التصريحات مجرد كلام إعلامي ما كيعكسش الوضع الحقيقي للساكنة. الناس اللي خرجوا يحتجوا على التأخر ما لقاوش اللي يسمعهم، بل واجهوا القمع والاعتقالات. المواطنون ما خرجوش غير باش يعبروه، ولكن باش يطالبوا بالخدمات والدعم اللي محتاجينه، بينما السلطات مهتمة باش تخبي الفيديوهات أكثر من اهتمامها بالحلول. بعض القرى كاينة في مناطق خطيرة بين الواد والجبل، وما يمكنش يسكنوا الناس فيها بلا تجهيز الطرق والمرافق الأساسية، ومع ذلك الناس مازالوا كيتسناو، كيعيشوا الشتاء والحر، ومعاناتهم مازال ما تمشاتش. عامين دازوا، والمطلوب دابا أكثر من غير وعود. خاص إعادة إعمار حقيقية وفق معايير أمان تكون مقاومة للزلازل، وتحترم نمط حياة السكان المحليين وتوفر لهم الخدمات الأساسية. الإعلام المدني كيتبع الوضع عن قرب، ووقت المسؤولية حان باش يتحملوا المسؤولين ويحققوا العدالة للمتضررين. هادشي كان أهم موقع في المناطق المتضررة من زلزال الحوز، وغادي نبقاو متابعين كل جديد، وكنتمناو توصل رسالتنا للجهات المسؤولة باش تسريع إعادة الحياة الطبيعية للساكنة. شكرا على المتابعة، ودمتم بخير.